السلام عليكم. المهم في هذا الفيديو غادي نشوفوا هذا ليكزيرسيس نتاع لافيكتاسيون دي ريزولتا. عندنا هذا راه تي دي. المهم تي دي نتاع واحد البروف. L'Assemblée générale de la société anonyme SINA, société anonyme dont le capital est entièrement libéré. علاش كيعطيونا هاد المعلومه ديال entièrement libéré ولا partiellement libéré؟ حيتاش فاش كنجيو نحسبوا هنايا هاد في البروميير ديفيدوند اللي كيشوفوها كنحسبوها غير الكابيتال ليبري. مثلا كانوا جابوا غير 75 في 100 في الكابيتال، غادي نضربوا فاش نجيو نحسبوا هنايا الديفيدوند غادي نضربوا غير داك اللي جابوه فوا لو طون اللي هو فوا لو طون تاع الديفيدوند اللي هو 6%. هنا ملي جابوا التوتاليتي تاع الكابيتال غادي نضربوا الكابيتال توتال فوا 6%. Le report à nouveau de l'année précédente créditeur s'est remise le 15 mai et en 2009 غادي décider باش distribuer ديك الاخر الريزلتا من الريزلتا d'affecter les bénéfices de l'exercice 2008. كيف قلنا هاد العام كنفرقوا الريزلتا نتاع لاني بريسيدونت، يعني العام اللي داز حققنا واحد الريزلتا في 2019 غادي نديستريبيوه de la façon suivante. Donc هم المعلومات اللي عندنا réserve légale selon les dispositions légales en vigueur. كيف قلنا ملي كيقول لك disposition légale ça veut dire 5%. réserve légale كيف قلنا اللي هو كيكون 5% من الاخر من الريزلتا نت. عندنا واحد البروميير ديفيدوند شحال 6% دي كابيتال ليبري. كيف قلنا ليبري هنا راه عندنا اونتيغمون ليبري ça veut dire توتاليتي نتاع الكابيتال. الريزيرف ستاتيتير 80000. Attribution des restes aux actionnaires à titre de superdividende. Le superdividende unitaire est arrondi au dirham inférieur. كيف قلنا راه فاش كنحسبوا اونكا وحسبنا وكان عندنا داك السوبر ديفيدوند بالفاصله دونك كان ارونديوه للدرهم انفيريور. لو غوليكا ايتون روبورتي ا نوفو. ديك الغوليكا لا ديفيرونس كنخليوها في الاخر في الروبور ا نوفو نديستريبيوها حتى العام الجاي. Les comptes se présentaient comme suit. Avant d'affectation des résultats عندنا الكابيتال 500 شحال هادي 500000. ريزيرف ليغال 47000. روبور ا نوفو نتاع لاني نتاع 2007 اللي هو 2500. وعندنا ريزلتا دو ليكزيرسيس 2006 عندنا 150000. فوالا راهي يسجل. المهم صافي شنو قالنا بريزونتي لو تابلو دافيكتاسيون دي ريزلتا باسي لي زيكريتور كورسبوندونت او جورنال. المهم اول حاجه التابلو دافيكتاسيون دي ريزلتا هو هاد الطابلو اللي راه عندنا هنايا. غادي نبقاو نحسبوا هادو ونبقاو نعمرو غير بداكشي. غادي نبداو باول حاجه كنا حسبناها هي الريزيرف ليغال. الريزيرف ليغال شنو قلنا كتساوي 5% من الريزلتا نت. الريزلتا نت شحال عندنا هنايا الريزلتا نت دو ليكزيرسيس الاخر الريزلتا نت عندنا 150000. 150000 كنديرو 150000 فوا 5% ايتيغال 7500. 7500 هي 5% من الريزلتا نت. ومي قلنا خصنا نفيريفيو ديك القاعده ديال ما خصهاش التوتال نتاع الريزيرف ليغال ما خصوش يديباسي 10% من الكابيتال. شحال عندنا هنايا في الريزيرف ليغال القديم عندنا 47000 بلس هاد 7500 شحال تعطينا هي تعطينا 54500. 54500 غادي نجيو نقارنوها مع 10% من الكابيتال. عندنا 500000 في الكابيتال الا ضربناها في 10% غتعطينا 50000. دونك التوتال تاع الريزيرف ليغال راه اكثر من 10% من الكابيتال. شنو غادي نديرو غادي ناخذ غير ديك لا ديفيرونس اللي غادي توصلنا ل 10% من الكابيتال. شحال هنا عندنا القديم عندنا 47000. شحال خصنا باش نوصلوا ل 50000 اللي هي 10% من الكابيتال خصنا غير 3000. دونك في هذه الحاله ما غاديش ناخذوا 7500 كامله مي غادي ناخذوا غير هاد 3000 اللي هي اللي غادي توصلنا ل 10% من الكابيتال. je pense تكون هذه مفهومه. معايا pour réserve légale total ne doit pas dépasser 10% du capital. ديك 10% من الكابيتال شحال عندنا فيها 50000 لحقاش هي 500000 و 10% تعطينا 50000. ونمشيو نفيريفيوها on a déjà 47000 au bilan donc reste à ajouter 3000 au lieu de 7500. يعني غادي ناخذ غير 3000 باش نوصلوا 50000. ما غاديش ناخذ 7500 كامله اللي هي 5000 5% من الريزلتا نت. دونك ملي كتوصل 10% العام الجاي هاد السوسيتي كاع ما غادي دير حتى شي حاجه في الريزيرف ليغال. العام صافي لحقاش راه وصلت 10% من الكابيتال راه عندها 10% من الكابيتال في الريزيرف. ما تبقى كل العوام الجايين ما تبقى دير الريزيرف ليغال. هذه هي البرانسيپ ديال الريزيرف ليغال. شنو غادي نشوفوا الزوجه ريزيرف ستاتيتير.
ريزيرف ستاتيتير قلنا اما يعطيك بورسونتاج يا اما يعطيك معلومه ديريكتومون المونطو ديالها هي ريزيرف ستاتيتير. عندنا 80000 ها حنا درناها هنايا ريزيرف ستاتيتير. غوبور نوفو نتاع لاني بريسيدونت شحال عندنا 2500 ها هي 2500. الاخر شنو بقى لنا دابا بروميير ديفيدوند. كيف قلنا كنحسبوا لي ريزيرف كنحسبوا الغوبور نوفو كنحسبوا بروميير ديفيدوند كنحسبوا سوبر ديفيدوند. سوبر البروميير ديفيدوند شنو عندنا في المعلومات هنايا attribution d'un premier dividende égale à 6% du capital libéré. capital libéré شحال عندنا فيه ها هي اللي عندنا 2500 اكسيون دو 200 درهم اللي هي شحال الاخر 500000 درهم. 500000 درهم نضربوها في 6%. غادي نجيو هنايا ها هي 500000 درهم فوا 6% 0.06 تعطيك 30000. ها حنا خرجنا البروميير ديفيدوند خرجنا الريزيرف ليغال خرجنا الريزيرف ستاتيتير. شنو بقينا دابا غنخرجوا سوبر ديفيدوند. سوبر ديفيدوند تيمارش اللي كنمشيو بها هي سوبر ديفيدوند تيوريك كنحسبوا داك التيوريك النظري من بعد كنشوفوا سوبر ديفيدوند باغ اكسيون اللي من انطلاقا منه كيخرج لنا المونطون ديال سوبر ديفيدوند ريال. شنو كنديروا في الاخر السوبر ديفيدوند كيف قلنا شنو كيساوي الريزلتا نت بلس روبور نوفو سولد كريديتور اللي هو الريزلتا نت تاع لاني بريسيدون بلس روبور نوفو اللي ما كنا ما ديستريبيناش موا ريزيرف ليغال موا ريزيرف ستاتيتير موا بروميير ديفيدوند. ولا كانت عندنا حتى ريزيرف ريغلومونتير حتى هو نقصوه من هنايا يعني كاع من هادو كتنقصهم. دونك شنو غنديرو ريزلتا نت اللي هي 150000 هي اللي عندنا هنايا. الغوبور نوفو دو لاني بريسيدونت اللي هي عندنا 2500 نتاع 2007 2500 هي زدناها للريزلتا نت نقصوا منها كاع داكشي اللي حسبناه. الريزيرف ليغال شحال غادي ناخذو ماشي ناخذو 7500 مي غادي ناخذو غير ديك اللي حسبناها ديك اللي باش نوصلوا 10% من الكابيتال اللي هي 3000. ها هي 3000 هنايا بلس 80000 اللي هي الريزيرف ستاتيتير ها هي هنايا بلس 30000 اللي هي بروميير ديفيدوند. ها هي بروميير ديفيدوند اللي هي 30000. صافي كنديروا لا ديفيرونس ما بيناتها شحال تخرج لنا 39500. هذا سوبر ديفيدوند غير تيوريك. دابا شنو غادي نعاودنا باش نحسبوا سوبر ديفيدوند باغ اكسيون. سوبر ديفيدوند باغ اكسيون كتساوي هذا سوبر ديفيدوند تيوريك اللي هو 39500 ديفيزي باغ نومبر داكسيون. نومبر داكسيون هما عاطينا هنايا 2500 اكسيون دو 200 درهم ولا يعطيك ديريكتومون يقدر يعطيك غير الكابيتال توتال ويعطيك بري نتاع لاكسيون كدير التوتال مقسوم على البري داكسيون باش يخرج لك النومبر داكسيون. كنديروا عندنا 2500 39500 اللي هي سوبر ديفيدوند تيوريك مقسومه على 2500 اللي هي النومبر داكسيون شحال كتعطيك 15 درهم فاصله 8. عندنا هنا معلومه قال لك الاخر سوبر ديفيدوند انيتير اي اروندي او درهم انفيريور اروندي نهبطوها للدرهم انفيريور اللي هي هنا عندنا 15 درهم فاصله 8 اروندي 15 درهم غادي تولي عندنا سوبر ديفيدوند باغ اكسيون. كل اكسيون غادي نديستريبيو من كون بينيفيس غادي تاخذ كل اكسيونير عنده شي اكسيون غادي ياخذ عليها كارباح 15 درهم. عندك 100 اكسيون 100 اكسيون فوا 15 درهم باش كيخرج لك داك المونطون. صافي هيا خرجنا هنايا الاروندي. غادي نشوفوا دابا سوبر ديفيدوند ريال اللي هو مونطون ا بايي كوم ديفيدوند شنو كيساوي النومبر داكسيون. نومبر داكسيون ها هي هنايا ها هي سوبر ديفيدوند باغ اكسيون فوا نومبر داكسيون شحال هاد المونطون تاع الاخر اللي جبدناه نتاع اللي درنا له اروندي فوا نومبر داكسيون اللي هما 2500. داكشي اللي رانا دايرين هنايا هي 2500 نومبر داكسيون فوا 15 درهم اللي هو سوبر ديفيدوند باغ اكسيون تعطينا 37500. هذا هو اللي غادي نديستريبيوه كوم ديفيدوند ماشي هاد 39500. دونك دابا غادي نشوفوا الريبور انوفو ديك لابارتي اللي ماشي نديستريبيوها غادي نخليوها ريبورتي لاني سويفونت ونديروها ندخلوها في الحساب. دابا هاد 2000 بحال هي هذه نتاع 2007 ما ديستريبيناهاش ديناها في الحساب درناها حتى وصلنا ل 2008 بغينا نديستريبيو الريزلت تاع 2008 ودرنا معاهم حتى هاد 2500 هي فين دخلنا هزناها مع الريزلت. نفس الحاجه هذه نتاع 2008 حتى ل 2009 غادي ندخلوها في هذا الحساب اللي هنايا غادي تزاد مع الريزلت نت. دونك حسبنا هنايا ديفيدوند ريال. غادي نشوفوا ريبور انوفو كيف قلنا كيساوي لنا هنايا سوبر ديفيدوند تيوريك موا سوبر ديفيدوند ريال.
داكشي اللي غادي نديرو هنايا سوبر ديفيدوند تيوريك اللي هو 39500 هو تيوريك موان سوبر ديفيدوند ريال اللي هو مونطون ا بايي كوم ديفيدوند. شحال كيساوي لنا 37500 تعطينا واحد 2000. ديك 2000 هي الغوبور انوفو. اي صافي كنديرو هاد الحساب باش كيجي داكشي واضح. ملي كنديرو هاد الحساب كنمشيو للاخر. شنو كنمشيو نديرو هاد الطابلو. الطابلو اللي هنايا هو هذا الطابلو. لا كلشي مشى واللي هنايا. هاد الطابلو شنو كنديرو فيه؟ هذا هو الطابلو اللي طلبوه منا بريزونتي لو طابلو دافيكتاسيون دي ريزولتا. يعني هاد الحسابات كاملين اللي درناهم هنايا راه غير باش يبينوا لنا داكشي، يعني كنديرو نجبدوه وصافي غادي نديرو هنايا. غادي نبقاو غير نقلو داكشي. غوبور نوفو دو 2007 ها هي 2007 2500 عندنا في لي زانفورماسيون هنايا. الريزولتا نت عندنا 150000 هي اللي كنا اللي غادي نديرو لها ديستريبيسيون. صافي كتساوي هاد التوتال نتاع هاد الزوج 152500. هذه اللي غادي نديرو لها لافيكتاسيون، هذه اللي غادي نديرو لها ديستريبيسيون. يعني بحال مثلوا هادو هما الارباح كاملين اللي غادي نديرو لهم ديستريبيسيون. كي غادي يتقسموا هاد اللي نديرو لها لافيكتاسيون؟ غادي نتقسموها على هاد الشكل. عندنا 3000 في الاخر في الريزيرف ليغال اللي هي 5% من ريزولتا نت اللي هي اللي حسبناها هنايا. هاد 3000 الريزيرف ليغال. عندنا ريزيرف ستاتيتير هو 80000. هاي 80000 هنايا ها هي 80000. عندنا بروميير ديفيدوند هي اللي هي 30000. هي 30000 بروميير ديفيدوند. عندنا سوبر ديفيدوند. سوبر ديفيدوند معناها هي اللي كنديرو ما كنديروش تيوريك وانما كنديرو الريال اللي هي هذا المونطون 37500 ديفيدوند مونطون ديفيدوند ا ديستريبيي. ها هي اللي كنديروها في سوبر ديفيدوند. وكنديرو الغوبور نوفو. غوبور نوفو اللي هو هذه حسبناها هنايا هي 2000. صافي الا جيت تشوف غادي تلقاها التوتال نتاع هادشي غادي يساوي لك التوتال ديال هاد الزوج. التوتال كيتساوى صافي دير راه داكشي ديك الريزولتا اللي كانت عندك اللي خصك تديستريبيها راه ديستريبيتها على هاد الشكل. ها كيف تقسمت، واحد شويه مشات للريزيرف ليغال، واحد شويه ريزيرف ستاتيتير، واحد شويه مشات لي بروميير ديفيدوند وسوبر ديفيدوند، واللي بقات لك واحد لابارتي درتها في الغوبور نوفو. ملي توصل 2009 تبغي ملي توصل 2010 يعني غادي ديستريبي الريزولتا نتاع 2019 2009 غادي تدخل هاد الغوبور نوفو مع داكشي مع ديك الريزولتا نت نتاع 2009 وتحسب. صافي هذه هي رانا جاوبنا على الكيسيون الاولى. غادي نشوفوا دابا الجورنال كيفاش نديروا لها كونطابيليزاسيون. صافي دابا غادي نديروا الكونطابيليزاسيون في الجورنال. شوف واش راني نسجل. صافي نسجل. نديرو كونطابيليزاسيون في الجورنال. غير هادشي اللي هاد الطابلو اللي شفنا هنايا درنا حسبناه غادي نديرو كونطابيليزاسيون في الجورنال. لي كريتير الاولى شنو كيكون فيها؟ كيكون في الديبي غوبور انوفو سولد كريديتور اللي هو نتاع لاني بريسيدونت، ماشي نتاع حتى اللي حسبناه هاد العام اللي هو 2000، ولكن تاع لاني بريسيدونت يعني السنه اللي دازت اللي هو 2500. فراه هو المونطو ديالو اللي هو 2500. شنو كنشوفوا؟ كنديروا معاها الريزولتا نت. الريزولتا نت اللي غادي نديستريبيوها اللي هي 150000 تاع لاني نتاع 2018 هي اللي غادي نديروا لها ديستريبيسيون. دونك شحال المونطو ديالها 11.91 بزوج. هاد الزوج كيكونوا سولد كريديتور حيتاش كاين غوبور نوفو سولد ديبيتور. شنو كنديروا في الكريدي؟ كنديروا ريزولتا نت اون انستانس دافيكتاسيون. سافي دير شنو هاد الريزولتا هاد 152000 هي اللي نديروا لها لافيكتاسيون. هي اللي كيف شفنا هنايا هي اللي 152000 هي اللي هي افيكتاسيون 152000 اللي غادي نفرقوها. هذه هي البروميير اكريتور. شنو كنديروا في الاخر في دوزيام اكريتور؟ كنشوفوا صافي دوك لي زيليمون على من كتفرق ديك لافيكتاسيون ديك الريزولتا هذه اللي غادي نديروا لها لافيكتاسيون كنديروا لها سولد، يعني كنديروا كونتر باساسيون كنردوها في الكريدي في الدي بي باش كتسولدا، وكنشوفوا على من غادي تقسم على هاد لي زيليمون اللي رانا شايفينهم هنايا. هما نفس الحاجه، يعني اهم حاجه في هاد الشيء كامل هو هاد لي كالكول. الا كان عندك هاد لي كالكول جيست صافي هاد الطابلو راه باين لي زيليمون كاملين كتنقلهم، والجورنال غير هاد لي كونط كدير. شنو كنديروا في الدي بي 11.81 اللي هي ريزولتا نت اون انستانس دافيكتاسيون. ها هي هادي بهاد المونطون تاع 152000 اللي هو المونطون اللي غادي نديروا له ديستريبيسيون. وكنديروا في الكريدي هاد لي كونط.
هادو اللي حسبناهم هنايا الريزيرف ليغال ريزيرف ستاتيتير بروميير ديفيدوند سوبر ديفيدوند روبور انوفو كنديروهم تما في الكريدي. اول حاجه كنبداو بها هي الريزيرف ليغال. الريزيرف ليغال شحال عندنا فيه؟ هو 1140 الكونت 1140 شحال فيه المونطو 3000. ها هو عندنا هنايا في الطابلو 3000 حنا دايرين هنا 3000. عندنا الزوجه ريزيرف ستاتيتير او كونتراكتويال اللي هو هنايا ريزيرف ستاتيتير كونتراكتويال اللي هو 80000 هنا درنا هنايا والكونت ديالو 1151. عندنا روبور انوفو سولد كريديتور. سولد كريديتور دابا روبور انوفو ما هو اللي كنديروه دابا في الكريدي هو هذا اللي حسبناه هنايا روبور انوفو سولد كريديتور 2000. هنا في الديبي درنا نتاع اللي كان عندنا ديجا عطينا هنا اللي كان عندنا ديجا هنايا 2500 وهنايا في هذه في الكريدي درنا الجديد اللي حسبناه اللي هو هذا 2000 درهم. شنو غادي يبقى لنا الاخر؟ غادي يبقى لنا داكشي اللي غادي يديو لي زاسوسيي دوك لي ديفيدوند اللي كيديو لي زاسوسيي. دوك لي ديفيدوند اللي كيديو لي زاسوسيي شنو كتجمع فيها؟ كتجمع فيها هادي سوبر ديفيدوند اللي هو 37500 بلس بروميير ديفيدوند اللي هو 30000. الا جمعت هاد الزوج غادي تعطيك 67 كتجمعهم غادي تعطيك شحال 37500 بلس 30000 67500. مي ما غاديش تحط المونطو كامل غادي تنقص منهم واحد المونطو ديال لامبو اللي هو شنو هاد لامبو اللي قلنا هنايا تاكس سير برودوي داكسيون شنو كيساوي بروميير ديفيدوند بلس دوزيام سوبر ديفيدوند فوا لو طو اللي هو 15%. داكشي اللي غادي نديرو هنايا حنا غادي نديرو الحساب نتاع لتحت التوتال نتاع لي ديفيدوند اللي هو 30000 بلس 37500 تعطيك 67500 فوا 15% 10125. الوغ هنايا في هذا الاخر في هذا 44 65 اللي هو اسوسي ديفيدوند ا بيي شحال غادي يكون فيها المونطو؟ غادي يكون فيها التوتال نتاع هاد لي ديفيدوند اللي هو 67500 موان هاد لامبو اللي هي 10125. غادي يبقى لك 57375 هي اللي غادي ديرها في هاد المونطو هنايا في هاد الكونت اللي هي اللي رانا دايرينها 37375. وهاد المونطون ديال لامبو نتاع هاد لاطاكس اللي غادي اللي حسبناها هنايا 10125 غادي تكون هنايا فيتا امبو تاكس اي اسيميلي 10125. صافي دير دوك لي زاكسيونير قبل ما ديستريبي لهم داك الارباح ديالهم غادي تقلع لهم واحد لابارتي نتاع لي زامبو واحد لابارتي نتاع دوك لي زامبو اللي غادي يخلصوها وكدير هنايا لي ديفيرونس كديرها هنايا في هاد المونطو ديال لي زاكسيونير نتاع اسوسيي ديفيدوند ا بيي والمونطو ديال لامبو اللي حسبنا هنا 10125 كنديرو هنايا. صافي هنايا لافيكتاسيون دي ريزولطا ولا دير المهم اللي بالي غير باش كتبين له شنو راك درت تما تقدر دير له مثلا دي كالكول ولا شنو. صافي هذه هي لي كريتير اللي فيها غير دوز كريتير تقدر كاين دي بروف اللي بحال دابا هنايا بلاصه ما يديروا هاد لي كونط هادو ما كيديروهمش كاع هادي يديروا غير كريتير وحده يديروا في الديبي بوغ ان نوفو سولد كريديتور والريزولطا نات اللي الا جمعتهم غادي تكون 152500 152000 وكيديروا في الكريدي غير هاد لي كونط وكتكون راه اكزاكت غير كان دي بروف اللي كيبغيو باش كتجي داكشي لي زيكريتير كلير داكشي كيديروا دو اكريتير كونطابل. هنايا بالنسبه لهاد لامبو تقدر تسبق لامبو على في هاد الترتيب نتاع الجورنال تسبق لامبو على هاد اسوسيي ديفيدوند ا بيي باش تحترم داك لوغدر نتاع لي نيميرو نتاع لي كونط وصافي. الا حقات هنا 44 52 وهنا 44 65. هادشي اللي كاين في الاخر في هاد لافيكتاسيون دي ريزولطا. السلام عليكم.